مساء الخير عليكم azul fellawen، مرحبا يسونا la chaîne la maman et la fille. اساقي vous raconte de nouvelles vidéos. اساقي اد نخدم les gâteaux. والله هرشد تشارك العريان قيمة كان كاكي وحدي ني غاس. والله هرساقي تشارك العريان، انا تخدم، j'adore تشارك العريان، حملخس خير كل les gâteaux. كنا نقول اشو تصغرني تحكيني سوسن سوسن نكمل على فيديو ياكي. قلت لكم اليوم راني قعدت سوس مثلا ميمي تاسا شطح استدهضره ومن بعد تكمل. معنا السقيه décidé اختي تخدم à ma façon، اختي تخدم genre de croissant تزغا سوكي وين كني الكاغوض وين كني les triangles. La prochaine fois ديال هنا اختي تخدم ولا وينا mais الساقي فغي كان rapidos دقيقة غادي توجد، خاطر وين ما تخدم في هكا ماشي دا وعاري قواري. معنا تفهم خير الوقت فاكيا يانا تيكولي تو غادي تدك نشي طوح الغريف على فانير كل. Donc قلت لكم انايا هنايا اليوم décidé ت ندير لكم تشارك العريان parce que شهيتو vraiment. حبيت نشرب به قهوة ولا اتاي، ومن بعد قلت وعلاش لا ما نديروش ويستنفعوا به mes abonnés aussi. بصح اليوم نديرهم لكم، اليوم نديرو à ma façon، نديرو شغل هذوك les croissants، les gâteaux تاع les croissants. ما نديروش بهذاك ال papier اللي نقطعو مثلث ومن بعد نديرو فوق هذيك الحلوة، ياخذ لنا بزاف تاع الوقت، وتاني des fois vers la fin هذوك الاخرين يولي لهم العلك. Donc c'est pour ça نبطاو شوية فيه. Donc هذا rapidos، دقيقة توجدوا تشارك العريان ودقيقة تاكلوه. نبداو بسم الله. عندنا 125 غرام تاع la margarine، زدت له 3 ملاعق تاع الزيت و3 ملاعق تاع الماء تاع الزهر، voilà. وراني زدت له صفار بيضاء، وهذاك البيض نخليه باش نديكوري به. 5 الملاعق تاع سكر ناعم، نخلطو كلش. ني غا كنتي داكي اقلي خدمة 125 غرام من la margarine، ارني غاس 3 طرنجايين الزيت، ارني غاس 3 طرنجايين بومن زهر، ارني غاس 5 طرنجايين من سكر glace، ارني غاس اولا غني تملالت ماذا شبحاني جيختك نا décorer خسيس les gâteaux ياكيا. اثورا مثلا batteur نوكا كاكيا تزمام تستخدم ثاكيا batteur، زمام تستخدم تفوس نكونت pour faire vite استخدمها à batteur كيا. Voilà، donc ذاكي قليرني غاس تاخد تفكيني كي تمشتي تحسن الملح، رني غاس تاغنجايت la vanille. ثورا غسانوغ الكاس امزوارو من الفارينه، هاد سخلطغو كلشي الكلية، اسارنوغ شي طوح la levure chimique. مثلا جيتا كي تمشطوح تدامرغ هكا غزال نفس كان تغنجيث la levure chimique. ومن بعد سخلطغ كلش، اسارنوغ الفارينه شيطوح شيطوح انا ما جمع اختي دير كليا والصغاري مثلا كان la pâte. Voilà، قلرني غاس فنجان ويسين، الكاس ويسين je veux dire. Voilà، قلا دارنوغ الكاس ويس 3. Donc la pâte كيا ثبويي 3 الكيسان د النفس الفارينه. قلت لكم هنايا راني زدت ملعقة تاع la vanille و زدت قرصة ملح، ومن بعد راني جمعتهم ب3 كيسان ونص تاع الفارينة مع ملعقة صغيرة تاع la levure chimique ولا خميرة كيميائية. نتوما ديروا الفارينة شوية بشوية حتى تلمليكم العجينة. انا قلت لكم شحال دات لي 3 كيسان ونص تاع الفارينة. Voilà، وهنا دوك نوري لكم كيفاش لازم تجي لكم، لازم تجي لكم طرية. Voilà، انا كنت دي لقد استلقاق اثورا ولي مثل دوسا la pâte كي تسد تلقاق اشكيت. ثورا فورميغ des boules كي تيمشطح. كاين داكي خدمة عيني هي ميزاني كون ما فغمت تقسم تسل الميزان، قسم les boules اللي كنت اكن القاذن تو قدسن تو كلي la même forme. Voilà، قلت لكم. هنايا دوكا راني نديرهم هكا كويرات هكا صغيورين، ما يكونوا صغار مليح ما يكونوا كبار، هكا متوسطين. انتم الا حبيتوا ديروه بالميزان توزنوهم وزنوهم هكا باش يجيوكم كاع كيف كيف. انا هنايا درت عيني هي ميزاني. ميكفيغ كلي اسخر la pâte ني ادو غالا غالا farce ني راه سراغ داخل كذا تزمرم تسترم la farce زمرم تسترم ثرا ني كذا كي فغيغ دغا vraiment تشارك فغيغ غادي يسحو la farce ني نتشارك داخل. Sinon تزمرم تسترم ثرا la farce تيتسبوم كان كني تشارك sans farce بدون حشو. Donc ذاكي قري ساعة شطوح نكاوكاو خدمة نكيني خدمة طونجايين خدمة 8 طونجايين نكاوكاو رني غاس 4 نسكر اتانوم تتسرخسم شيطوح بما نزهر. Et bien sûr la pâte اكيا نغ la farce اكيا الا قد تستخدم ثكاكيا غتسرقم سيفاس نكونت الا قد تسقم شيطوح سيفاس نكونت الا قرا استخدم كان كتجمت مولا السكر اذي قار داخل la pâte نيا الا قد تقوم الشيطوح كيفاش نكون لا ما تسفسيمت السكر نيا. قلت لكم هنايا نديرو هذيك الحشوه اللي نديرو داخل. عندنا 8 ملاعق تاع الكاوكاو، ملاعق كباره تاع كاوكاو، ونزيدو 4 ملاعق تاع السكر، ونزيد نشمخوه بشوية تاع مزهر. لازم تخدموا هاد la farce تخدموها bien في يدكم. Voilà لازم تخدموها هكا حتى تقدروا تكوروها في يدكم باش يذوب هذاك السكر. لازم يذوب السكر، ما لازمش يقعد هكاك ماشي ذايب، sinon يقعد voilà sinon تيبس لكم هاد la farce. لازم قلت لكم لازم يذوب هذاك السكر اللي درتو لهاد la farce. Voilà ومن بعد تخلوه على جهة، نروحو نولو لهاديك la pâte. هنايا كما تعودتوا معايا نديرو toujours بال sachet باش نسهلو علينا الخدمة. Donc هنايا راني حليت une boule، voilà نحلوها هكا رقيقه. Voilà ومن بعد نديرو هذيك الحشو هنايا. Voilà نمشوها هكا ومن بعد نغلقوها. ني كنت ثورة اذ la boule ني ثمزواروث ومن بعد اسرغ la farce ني غادي ن préparer ذاكي ومن بعد تسيغ اذغلقغ voilà ثاكاطو تاكي. انا نوثي السناث. Donc كيف كيف فهمت مزواروث ني غتفتحها اسرغ la farce ني داخل ومن بعد اتارولي غاكاكي في مانيس هذا هادشي غادي غلقاو كلي بونير كلي قبل لكن تفتحها ومن بعد اتارولي غاكا اتقاذغ كاكاكي سيفاسنيو ومن بعد اسفكا la forme الهلال نغاسفكا la forme غنشارك السده الاريافنيه ومن بعد تسادي قمليني تملالتي نجا الريف ومن بعد سانو كاوكاو. Voilà هاد سنة مشي يدفع. Voilà هذا كاع اتتقاذا. Voilà واستخدم ثبوشون تستخدم غش مكن كيني تقاعد اختي كان كي سيفاسني وانا تسنت دشكيثنت. Donc قلت لكم كي نديرو كي نفتحوا هذيك la pâte ومن بعد نديرو هذيك الحشو داخل ومن بعد نروليوها ومن بعد نديرو شوية تاع ابيض تاع البيضة هذاك اللي خلينا على جهة ونديروها في الابيض تاع البيضة ومن بعد نديرو كاوكاو. Voilà ونسيو نعطولها une belle forme. لا نعاودو الاخرى. Voilà toujours نفتحها بال sachet باش نعاون روحي. ها كما راكم تشوفوا ندير هاد la farce هنايا ونروليها toujours ومن بعد نديرها في هذاك البيض ومن بعد في الكاوكاو. Voilà ونعطي لها la forme تاع التشارك. Voilà، ثورا كيني تكمل كان كيك وحدي كل كنت تيمغور la vidéo ياكي، ومن بعد وقت تسكينا مرابونت امكي دفونت وقت ديني غوسي اشحال ديفون. اكن ما فهمت تدوبلي مثل la quantité اتدوبلي مثل قلت لكم. انا هنايا دوكا نكملهم كاع وحدي، ومن بعد نولو كي نطيبهم نولو باش نعطي لكم شحال خرجوا ليا، باش هكا الا حبيتوا تضاعفوا المقادير تضاعفوهم. Voilà، هنايا دوك نديرهم يطيبوا، ناخذ تبدا تتسبغ هذا نفهم تد 24 كاتوتين، خرجوا لي 24 حبه. اثن تني كاطو نمشي تفرنت، تني كاطو نمشي تفرنت شارك العريان. J'ai préféré تخدم غاساكي كاكيا genre de croissant، mais نخدم غاس la farce داخل. Voilà، la prochaine fois ديال هنا كنت تخدم غتينا كنيا كاكي نخدم س ال papier تسقيس نتا كاكي س ال papier، quoique ثينا تطفخي الوقت، يعني ما تستخدم ثينا la pâte نيت تغال تسعي الغري، ومن بعد difficilement اكلت تستفتح. Donc c'est pour ça ثيني بريسين تبغى تشارك العريانه من كيني سكي شهوة نتي vraiment ناس الا قاسك تشا. C'est pour ça تخدمه تشارك كاع يدي تسن facile et rapide. قلت لكم اللي حبت تاكل تشارك العريان، حبت تاكل تشارك العريان كيما انا، اللي ما ياخذش الوقت وتاني بدون تعب، تدير كيما هذه الوصفة تاعي. La prochaine fois ندير لكم هذيك الوصفة تاع اللي نقيسو بال papier، les triangles اللي نقيسو بال papier. بصح اليوم انا حبيتهم ناكلهم، c'est pour ça درت هاد الوصفة السهله. عندهم la farce داخل، تقدروا تاني ديروهم بدون حشو. Voilà، بصحتي راني درت شوية تاع اتاي مع النعناع ونشرب لها وحده وناكل تشارك العريان تاعي. Voilà، الدنيا وما فيها. نا كنتي دساكي بغي غتشرب vraiment، donc كنت تبضغي وتتسوالي مفتاح. مقلمته شحال لها ولي la farce ني داخل. Ça fond dans la bouche, mais vraiment très bon. Je vous conseille تجربت يعني سنت دوك اللي كيف كيف ثنتوك اللي بولني ما فغام كون مثل قسمت يمكن يخدم كنت كنسولني وعيني هي ميزاني. قلت لكم نتوما الا حبيتو تقيسوها بالميزان هادوك les boules باش يجوكم كاع هكا كيف كيف قيسوهم. انا درت عيني ميزاني. Donc sur ça اكتو يتسم ثالث les likes كنت اكل les commentaires كنتي صفراحن. ما تنسونيش لايكي و commenter، واللي مازال ما اشتركتش c'est le moment باش تشتركوا وتفعلوا الجرس لكي يصلكم كل جديد. جا كنتي لهنا الخير، خليتكم على خير. يا la vidéo prochaine ان شاء الله. Bye bye.